السلام عليكم الخوت سكرين، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. الموضوع ديال اليوم هو واش الحريفي ملي تيدخل لشي دار وكيخدم واحد ال bricole، واش خصو يتعطل واحد المدة كبيرة باش يصور بزاف ديال الفلوس؟ هذه الناس غالطين فيها وفكره غالطه بزاف. راه ماشي بالضروري يتعطل عندك المعلم عاد تخلصو مزيان، لا، راه يقدر يمشي عندك غير ساعة ويصور عندك 300 درهم، 400 درهم، 500 درهم. ماشي بالضرورة يعني يبقى عندك 3 ايام عاد تعطيه 500 درهم. ثاني حاجة هي الانسان ملي غيجيك عندك حريف يصوب لك داك المشكل، راه ماشي بحد ذاته، راه الوقت هو اللي كيصنع داك المعلم. زعما راه داك الوقت يعني هو خدا مده طويلة باش يعرف داك المشكل، يعني خدا واحد 10 سنين هو في حياته هو كيكرر العمل ديالو، هاد الحرفة ديالو، باش ولا هذاك المشكل كياخذ فيه وقت قصير. يعني بزاف الناس غالطين، كيصحابوا ان بنادم الا ريح تعطل عندك في الدار راه زعما راه خدا واحد الوقت كبير باش يصوب. انا نعاود لكم واحد القصة بسيطه. هاد القصة هادي جابوا جوج الناس في امريكا، جابوا جوج الناس، جوج العائلات مختلفين ولكن في نفس المعلم، يعني نفس المعلم مشى عند جوج عائلات في نفس المشكل. هذاك المعلم الاول، هذاك المعلم مشى عند العائلة الاولى صوب لهم واحد المشكل، يعني ما خادش منه 10 ديال الدقائق تقريبا، طلب لهم 100 دولار ومشى بحالاته. وما يسولوه من بعد، سولوا ديك العائلة ديالو اللي صوب ليها المشكل، قال لهم واش نتوما راضيين على هذا المعلم وعلى هذه الخدمة اللي دار؟ وكان الجواب ديالهم بانهم ما راضينش وما عاجبهمش الحال وما معلم ما والو، يعني ما معلم عيان، ما عجبناش، المهم حنا غير راضين على هذه الخدمة اللي دار. مشى لعند العائلة الثانية المعلم، مشى عند العائلة الثانية ولكن ما دارش نفس الوقت اللي باش صوب هذيك la pièce ولا داك العمل اللي غيدير، خدا فيه الوقت كبير، يعني بدا كيهرس، بدا كيجبد الخيوطه، دار شي حوايج اللي تعطل فيهم تقريبا واحد 4 السوايع حتى 5 السوايع. سهل المعلم، طلب لهم 100 دولار مشى في حالاته. نفس المشكل ديال العائلة الاولى هو نفس المشكل، غير هذاك طول فيه، مشى في حالاته. عيطوا، مشى استفسروا مع العائله، قالوا لهم واش نتوما راضيين على العمل اللي دار هذا الشخص هذا؟ قال لي اه، بطبيعة الحال راضيين وعجبنا الحال بزاف وتبارك الله، يعني قالوا يعني راه معلم واعر professionnel ومازال غنقدروا نخدموا معاه في خدمات اخرين ومازال غنعطيو خدامي ومازال ومازال ومازال. هذه غير كتجربة كنصيحه نقولها للناس ديالنا. راه شوف، راه والله العظيم الحريفي ما كيتقارن بالوقت اللي كتجي. شحال من client تيقول لك اه وانت ماك شحال كتخلص انت للنهار؟ انت ملي 10 دقائق ولا نص ساعة 200 درهم ولا 300 درهم، انت بالسلامة راك فتي 2000 درهم في النهار ولا 3000 درهم، راه انت عندك 6 المليون في الشهر ولا 9 المليون. غلط، فكرة غلطه. راه يقدر bricole اللي انت جاي عوال عليه تضرب فيه نص نهار غتولي فيه اسبوع، سيمانه، وانت كتمشي وتجي تجي باش تحل المشكل. المهم هذا غير من باب المعرفة وصافي، والسلام عليكم.